اللهم صل على محمد وآل محمد. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لي وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وآله